دابا ملي جبتو تنقلب عليهم معاه باش نديرهم ضمات les mots. لا شي كي ولاو الحاله. السلام. شوف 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 الحالة كي ولات، شوف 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 كلشي حالته. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. السلام استمر ما يتعنا نتهنى بخير العائله ميدا كو عزا الغرور. نتمنى اختي الله تبدا التعليقات، الله يحفظكم، الله يسهل عليكم. اليوم راه عندها التخمال، جات عندي وئام، ايوا قلت خليها تجي تعاوني، راه كلشي حالته وكلشي ما بقات كوزينه، ما بقاو مواعن وكلشي تكرفص. راه من شحال هادي ما خرجنا ما لقيناهم. ايوا انا اليوم جات الفرصة باش نقيو كلشي ونغسلو كلشي، خرجوا الدنيا ونلقاو هاد الحالة. نتوما معنا خوتي، نتمنىكم عاد تشجعونا، تحفظ مولانا يستر غير فهمت. انا عطاك التعليقات. الروينه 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 الروينه، واش كيتغسل هنا غنوريكم. وان في كتحط لي الماء ملي تغسلوا، ها ما تطلب ليهم ليه غسلاهم وسقطراهم ومخرجاهم جاوبتي من لهنايا. عاد نوليو نستفوهم بلاصتهم. هذا ولدها كي خدام تي واري اش كدير؟ خدام تيحط طبسيل طبسيل، غتستفي لنا الماكلة ياك. ها انتم اخوتي، ها الحادقه ديال وهما اش دارت ليا، ها المواعنات تغسلتهم وسقطراتهم ومسحتهم، عاد هما غطاتهم دارت ليهم هاد السلوفان باش قالت على تكرفيس وعلى. ها انتم ها شوف الناس كي دايرين الحداقه. انا ممكن ما بقات تعرف دير حتى حاجة، وشي قاد شغلها كلشي صايبتهم كلشي، ما عندي ما نقول. قالت لي باش ما يتكرفسوا لا والو. واش كدير ها مول التكرفيس، ها مول الكويغطات. هانتوما اخوتي هاد الجهة، هانتوما الجهة صافي هادي تغسلوا، وريتهم ليكم راه ما تغسلوا وتغسلوا وتمسحوا وداروا عليهم سميتو السلوفانه ما تغطاو. ايوا حنا ثاني حولنا للجهة في لاميو فاش يقشاو ثاني، احنا هبطناهم ثاني، باقي لنا الجهة ثاني الاخرى يتنقاو. ايوا يا خوتي تبارك الله، شحال هادي ما خرجنا ولاو حالتهم زاد الله وئام راه بسم الله تعاوني. اليوم حصلت، قالت الله يحصل يودي ياك. ايوا هادشي اللي كاين، نتوما شجعونا اخوتي الله يحفظكم، الله يسهل عليكم. اليوم راه اول الصاد تبارك الله الحرارة، حنا تبارك الله كنتعاونوا هي في جهة وانا في جهة. ما اخوتي حيت مساليينش درت غير البطاطا هانتوما ها شنو direct كما كيقولوا الصبه، درت البطاطا والربيع والثومه وحفلفله وكلشي وعطريه بطاطا، والله يجعل البركة. الخبز راه كيطيب حيت ما مساليينش، نتوما عارفين اخوتي اليوم تماره الشقة. ها هادو خلاص في كارطونات ما جبناهمش من البلاصة، وهادو خدامين كيتقادو، اللي كيتغسل كيتمسح كيداروا لا السلوفان كيتجمع من البلاصة، والدنيا مرونة الصراحة. ها رياض وانت اش بغيتي الفلاس دابا؟ اخوتي ملي كتجي قال لك غيشد الفلوس غادي الكلبة، ودابا ملي كيجي عندي ماشي كيرصى، ها يشد الفلوس دراع غيديه الكلبة باش يعطيه. ها انت شوف اجي غتقتلي الفلوس، ها شوف شوف ها رياض اجي لهنا حيدي من تما. علاش شدي الفلوس؟ علاش شدي الفلوس؟ ها انت قال لك غيشد الفلوس غيدير الكلب باش تاكلو. يلا ملي جا هو كيمرض، ملي كيجي عندي ما كيخلي فلاس، ما كيخلي الغطايه ديال البرامل ديك القفايل كيحيدهم وكيخشي وسطهم العواد تنسد وعييت خصنا نتبعو. ها انت وحتى شوف عباد الله، شوف ها لا اشنو لا ها انت ماشي كذبت عليكم، هكا حالتي دابا. ها شنو ها هو، شنو ها هو. وانتم اخوتي حنا مع تماره مع المواعن ومع حنا درنا شوية ديال البطاطا وشوية الشلاضه، الله يجعل البركة. نهرسو الجوع. راه عيدك، راه راسك حار وراه لي كاسك. لا لا ماشي تاع عيدك كاع، ما تاع عيدك. وسمح لي سمح. لا لا ترياض رياض ترياض. لا ماشي تاع عيدك ترياض. انتوما قولوا رياض سهلة انتوما كيضحك. واش كنت تابع الفلانس وتابع الدجاجة؟ وهذا عيدة. وعباد الله حيت عايدة مشات ديتها للمدرسة. عيدة عزيز بوحدة. هاكي وخلى لك حيد لمو الكرسي باش يخليك هاد العايده. انتوما اخوتي غدانا. اي ها ايوا كل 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 بطاطا، كل بطاطا زوينة، كل كل. يا خوتي تبارك الله على القشوع، على الماعن، على حالتهم كي ولاو حالتهم. وهذا الشيء والله ما كنجبدوه، هو الحق كيتقال، عارفين القاعده. المهم ما تنجبدوهم ما كنقربوهم، راه معلقين معلقين، ملي غنخرجوا كلشي نغسلوه مع ثمن. يلا هانتوما خوتي، ضروري الزيكسا ديال وئام راه هنات منهم عجاجه الطباص داكشي حيدتهم. ايوا امها خلاتها هلا هلا، ما دوزو عليهم ولا ما يبغيوش. هاتي رباتي غير الصراحة مع وان تربات السير وين واقف الكيسان الطباصل دوينا. ايوا ولكن تجيد وط ما سوا ما رانيش خلان مع ولا ماني نشغل ظلي تخفن معي وما كنقلبو ما تنجبدو حتى حاجة من هادشي. ها انت ديري كتخرجي كلشي كتكرمي كلشي بالسلام. معاوني راه معاوني ولدك، معاوني شي ولدك ماما. معاوني ولدك ومرون معاوني مع الوقت وصافي. اي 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 اي. ايوا يا خوتي هذه هي، ضروري مرة كان نحلقوا عليهم كما قالوا ماليها. ايه عمو صادق، قصدك عمو صادق. صافي. اليوم القطيط الصغار مسكين ارتاح من وين عنده، روح عضه ترتاح. ناري اش كدير عليه، اش كتعذب بيه دابا. هي ديال ماماك، تليفون ماماك. ها انتم اخوتي، ها ما تشوف بعدا اللي معاوني راه كيعوم حدايا، ها اللي كيعوم حدايا. وصوريني صوريني. اطلع معايا كتصور، راكم هاني انتم عايدة، انتم عايدة. هاك بالك هاك. ايوا دابا غسلنا الماء بكري، هذه الحالة هذه. ويام بلاتي هذاك الماء زيدي شليه. فهمت؟ وارجع وصافي دار عقلك دار عقلك. انتما ها الجاج قبيلة ساليتي فيك ويام. علاش ما درتيش هادو هنايا سميتو توقفوا عندي؟ درتهم لي فايل وداك الطبيصات وهذا. المهم قبيلة الدجاج غلفاتهم، دابا لامينيو بحال هكا مغلف مغسول، المهم وليت تبارك الله ما وغسلاتهم المهم سقطاتهم مسحاتهم وغلفاتهم ثاني بالميكا، تقول عاد العروسة غتروح بهم. المهم لا قسم الله كله راه هبطنا لامينيو حكيت وئام المهم الدجاج وداك الشيء. ايوا بالحق مكلفة بالتغلاف وغتولي تستفو من الفوق صراحة تمارس صراحة ملي كيكون هذا الحكاية. خوتي راه تمار واحد المشقة الحمد لله، راه حنايا كلشي تكرمها، نتوما المعينات كلشي تنقى كلشي تغسل، الكارطونات غتمسحوا ولاو كارطوناتهم، وهادو راه كلشي تحك كلشي تغسل. هانتوما خوتي كوزيتنا هنا لقيناها بدينا كلشي كيشعل. نتمنى خوتي تشجعونا ديروا لنا اللايكات والتعليقات وكنتو تحفظوا لينا يستر غير كلشي راه تنقى كلشي تعسل. شكرا اخوتي. ها.